لما يحاك في هذه اليوم البلاغات، ومن خاطبت اللجنة خاطبت المحامون. هناك رغبة في تحوير النقاش، كونوا ذكيين. ماذا وقع في مجلس الحكومة ديال البرازيل عندما الكاميرا ديال البرازيل في المجلس الحكومي صورت الوزراء يتحدثون عن تدخلات في الشأن القضائي، ونشرت الصحافة البرازيلية، لم يتحدث عن أخلاق المهنة، ونشر الفيديو بوجوه مكشوفة. ماذا تحدث في Le Monde؟ نشرت ضابط شرطة كيتكرفس على شخص داخل المخفر، والصحيفة نشرت Le Monde، وعوقب الضابط في فرنسا، ولا أحد تحدث عن أخلاق النشر ولا أتحدث عن مصدر. إن المصلحة العامة، المغاربة ميزوا ما بين الإدارة والفرد. المجرم من تيكون برا هذاك الشخص، أما السلوك ديال الإدارة ما كناقشوش الأشخاص، هي إنه سلوك إدارة. كاين واحد العملية ديال التحايل على الوعي، وانتبهوا كونوا ذكيين. سلوك الإدارة ماشي هو سلوك الشخص. المجرم كنغطيو الوجه لهذاك الشخص وجريمته دارها في حياته الخاصة، أما هذا سلوك إدارة. هذا أنت كتصورني أنا نقدر نحط يدي في منخري، أنا بشر، واش عندك حق تصورني كإدارة ولا خشيتي يدي في مناخري؟ كنعطيكم أمثلة. وكاينة حماية المعطيات الشخصية، واش علمتي الجهات المعنية بالمعطيات الشخصية ولا لا؟ جريمة كاملة الأركان. إذا النقاش اليوم مع قضاءنا المغربي، اسمح لي يا خويا، خاصنا ناخذ الدرس. قضية إيبيزا كاملين كتعرفوها، فيها ثلاثة العناصر، فيها الألمان، فيها النمسا، فيها اسبانيا. جزيرة إيبيزا كاينة في اسبانيا، والتقى نائب المستشار النمساوي مع الزعيمة السياسية واتفقوا على دعم مقابل بعشرة، وتصور الفيديو وتنشر، ولا أحد حاسب دير شبيغل ولا أحد حاسب صوت فيض وعدد من المجلات، لأن ألمانيا فيها حرية كبيرة. لهذا اليوم النقاش الحقيقي إذا بغيتوا العقل، القضاء المغربي، نحن أمام جرائم، الله أكبر كبيرة، نحن أمام جرائم كبرى. أين النيابة العامة المغربية؟ أين القضاء المغربي؟ لماذا نتسنى أنا عند خالد الحري يبقى يقول لي جرائم؟ واش المغاربة اللي في الحبس كيديروا بلاغات؟ واش المغاربة اللي في الحبس كاين الحق العام؟ المغاربة ما يسمى بالحق العام. عندما كتقولي دخلت في المحكمة أنت مسست سكينة المجتمع ومسيتي مرفق عمومي، ننتظر منك تبقى توضح ليا. واليوم كيخرجوا الناس، كاين اللي كيبغي يصور المسألة مسألة شخصية بين الزملاء الصحفيين. لا، أنا نعطيكم قضية نقيب زيان وأراهن على ذكائكم، كملوا من عندكم. ما هو المشترك بيني وبين زيان؟ واحد، جوج، لا تصورنا بدون بلاتي الأستاذ، بلاتي عبلاتي، واخا ما كاين لا واحد، لا كبر كبيرة. الزملاء ما ساكتينش السي حميد، ماشي الاذان، الزملاء مرار ما فيها باس. لا ما راه واعرين. لا انا ركزت على قضية الاخلاق، ركزوا المغاربة على الاخلاق والصورة والحق. لا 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 لا، هذا سلوك ادارة، الا خديتو مني هذه ماشي سلوك اشخاص. المجرم تيكون في حلقة ضعيفة في مواجهة الدولة، خاصك تحمي له صورته والاطفال. هذه ادارة، ما كنشوفوهاش شخص، هو ليس شخص، هو ادارة، وكيصور لي انا بدون رغبتي ولا نقدر شي حركة. ولهذا ما عرفتش كنت غنقول معك من السيتوني، كاين عالم بغيتش نعاود نداء تونس. المغاربة شكون اللي عقل تونس حدانا؟ حزب نداء تونس ما كانش كيصور فيديو ديال التآمر. هل حوسب الصحفي؟ مصر الضابط اللي تنشر، ضباط الشرطة كانوا كيلفقوا ملفات 2018، عقلتوا على المصريين نشروا فيديو ضباط الشرطة كيلفقوا التهم. شو هذا الصحافة؟ حق الاخلاق ما تصور. اذا هذا النقاش نكونوا فيه واعيين ونكونوا اذكياء ونعرفوا شنو كيتقال. السلطة القضائية، هذاك البوليسي اللي صور المحامي في الطالوبيل، المحامي كان سكران، شكون سرب الفيديو؟ شكون نشر الفيديو؟ هضرنا مع شي بوليس، هضرنا مع شي، مشينا حاكمنا المحامي وانه في حاله سكر طافح وعوقب. قضية نقيب زيان ايضا، المشترك بيني وبين نقيب زيان، وهذا مربط الفرس. وما غادخلش في نقاشات كبيرة، لان اليوم توصلت بمن يستهدفني. سهل النقاش، ولكن انا نعطيكم دابا عناصر ولا اكونوا اذكياء. شنو هو المشترك بيني وبين نقيب زيان؟ نقيب زيان تصور بدون رغبته، انا تصورت بدون رغبتي. شكون شاف النقيب زيان؟ رجاء الاخوان، شكون شاف النقيب زيان؟ سؤال لما نمشي الفيديو في الاول. عاد من مشى. موقع الكتروني. وعاد من غيمشي الفيديو ديالي جوج. موقع. المشترك الثاني بيني وبين نقيب زيان عنده متابعه مسطرة تاديبيه، انا عندي مسطرة تاديبيه. عنده تعدد المتابعات، انا عندي تعدد المتابعات. المواقع اللي كتشهر بنقيب زيان نفسها المواقع اللي كتشهر بيا. كاين واحد الخيط ناظم، وهنا غنرمي اشارة لذوي الالباب باش يفهموا رانا فهمت اللعبة، فاتقوا الله في هذا الوطن. المشترك هو المثلي نور زينو، انتهى الكلام. انا دافعت على جلاله الملك حفظه الله وشفاه بحسن النية، الله شاهد عليا. واللي كان باغي يتقرب للسي الحموشي، واحد بغى يتقرب للسي الحموشي، انا نقولها لكم وثقوا فيا المغاربة، والله ما تبيضق لشي واحد مهما على شانه. والله الحموشي ما هو والذي لا رب سواه، هذا مسؤول بغى يتقرب للحموشي وصاوب له ملف، حيت زيان هضر على الحموشي، وفي هاد الماكينة تطحنت والتقات مع اراده في واحد المؤسسة، ما نقولش شنو واقع وما غندخلش في التفاصيل، ما بغيتش نقول لهم ديروا اللي بغيتو حيت فهمت وجاية الدقة، واخا تقول لي قلت يا المهداوي، لان داك الشيء كبير بالله. ما عدا لو وصل صوتنا للمؤسسه الملكية جلاله الملك اولي العهد، انا هذه اقتنعت بها لان اللعب كبير. صافي نهار اللي درت هذيك الفكرة اصبحت عدوا لدودا. زيان كانت هذه الفكرة ديال زيان والمفاوضه والعصابه وكذا ومافيا باش يبان لك نخدموا كذا كذا باش يرضاو عليك. صدقوني والله هذه هي القصة. اذا المسطره لماذا كانت تضرب المحكمة الادارية هي الطويلة هذه ماشي اللجنة، والمحكمة الزجريه والتشهير وميريكان ونفسك وما باغي. وجا عندي شخص قلتها لكم ذاك الخير اللي كيعيب الميريكان، ودخل عندي قال لي غتوقف الحديث على نور زينو، دار لي هاه، قال لي جيتك من لهاه. شويش دابا هادشي راه غيكون لنا معرفون، وهذا نقاش خطير المغاربة. الناس ضروا مصلحة الوطن، هذا غير تشويش، ثقوا فيا حيت تعرفون النقاش خطير وصعيب. شكون معكم واضحين. اذا اليوم النقاش الخطير، علاش فيلدر فتحت القضاء الاسباني بحث؟ علاش Le Monde القضاء الفرنسي فتح بحث؟ علاش البرازيل السلطة القضائية فتحت بحث؟ علاش المصريين فتحوا قضاء بحث؟ فرنسا، علاش السلطات القضائية المغربية باستثناء القاعدة التي احدثت اضطراب اجتماعي والجريمه بمفهوم المادة الاولى من القانون الجنائي هي كل سلوك يحدث اضطراب اجتماعي. ها جوهر النقاش. اذا المسالة ماشي مسالة بين صحفيين، المسالة بين مشروع ومشروع، والمسالة ماشي عند بن سعيد، مسالة كبر من بن سعيد، مسالة كبار من سعيد وكبار من وهبي، باش نجيكم من الاخر. ولماذا النهار الاول خسر نشرت الفيديو لا غدا سجلوا لي من محكمة النقد، وفي محكمة النقد كاين ملفات قبل مني واتحمل مسؤوليتي في هذا الكلام. ما معنى نشر فيديو اليوم الصدفة لا غدا؟ علاش؟ لماذا الشكايات ديالي ما كتحالكش على زوجتي؟ انا بغيت شي وكيل ملك نطل فيه نقول له واش مرتك تبغي تسمع داكشي اللي كاع على مرتي؟ مال مرتي ومرتك بحال بحال. وقلتها لواحد وكيل الملك قال لي ما تقوليش ومرتي حداه التمال هذه ماشي مرة مغربية. سؤال المغاربة، يقدر يقنعني شي وكيل الملك شنو هي المعايير اللي ما خرجتش على شي كاين بغيت نفهم في القانون؟ ها هو فيديو شرف مرتك كتنعس مع فلان وهذا كينعس مع فلان، هو وكيل الملك يشوفها، هو وكيل الملك الثاني في سلا، هو وكيل الملك اخر في الرباط. واش حنا اغبياء؟ اذا كاين اراده عطلت المرفق القضاء عليا. واش وصلنا لمستوى المغرب نوقفوا القضاء اللي خدينا فيه اشواط باش ننتقم من شخص كون انا ونخلقوا هذا الضجة للبلاد؟ راه السلطة راه كتسكر، كاينه بنادم اللي السلطة خداها تنسى، صافي سالا الصحافة سالا فلان سالا فتلان. نجبد لكم انا مليار ونص كتاخذ هذا الموقع، انا كنت كنعتقد كنقول مال الصحافة ضدي، ماشي ضدك، وبينك وبينهم الملاير، الناس كتشد الملاير، غتاخذ الدعم مليار ونص ما تكتبش على هذا، مليار ونص كدير في هذا مليار ونص. والناس جابوا رقم معاملات فيه الطوموبيلات، واحد دخل لي الافلام، واحد دخل لي الغنم والبقر باش يكون في رقم معاملات. الملاير المغاربة مليار ونص، مليار ونص، جيبوا لنا صحاب مليار ونص. ها النقاش تعرفوا شنو هي اللعبة.